بالديار وصح إلى بيداها، فعسى الديار تجيب من ناداها، دار يفوح المسك من عرصاتها، والعود والند الذكي جناها، دار لعبلة شط عنك مزارها، ونأت لعمري ما أراك تراها، ما بال عينك لا تمل من البكا، رمد بعينك أم جفاك كراها. يا صاحبي قف بالمطايا ساعة في دار عبلة سائلا مغناها، أم كيف تسأل دمنة عادية سفت الجنوب دمانها وثراها. يا عبل قد هام الفؤاد بذكركم، وأرى ديوني ما يحل قضاها. يا عبل إن تبكي علي بحرقة فلطالما بكت الرجال نساها. يا عبل إني في الكريهة ضيغم شرس إذا ما الطعن شق جباها، ودنت كباش من كباش تصطلي نار الكريهة أو تخوض لظاها، ودن الشجاع من الشجاع وأشرعت سمر الرماح على اختلاف قناها. فهناك أطعن في الوغى فرسانه طعنا يشق قلوبها وكلاها، وسل الفوارس يخبروك بهمتي ومواقفي في الحرب حين أطاها، وأزيدها من نار حربي شعلة وأثيرها حتى تدور رحاها، وأكر فيهم في لهيب شعاعه، وأكون أول واقد بصلاها، وأكون أول ضارب بمهند يفري الجماجم لا يريد سواها، وأكون أول فارس يغشى الوغى فأقود أول فارس يغشاها. والخيل تعلم والفوارس أنني شيخ الحروب وكهلها وفتاها. يا عبل كم من فارس خليته في وسط رابية يعد حصاها، يا عبل كم من حرة خليتها تبكي وتنعى بعلها وأخاها، يا عبل كم من مهرة غادرتها من بعد صاحبها تجر خطاها. يا عبل لو أني لقيت كتيبة 70,000 ما رهبت لقاها، وأنا المنية وابن كل منية وسواد جلدي ثوبها ورداها.